السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد نصف القطر R. معنا هنا في نصف دائرة باللون البنفسجي ونصف دائرة أخرى باللون الأخضر، وموجود في بعض هنا من القياسات. يعني عندك القطعة المستقيمة هنا باللون الأحمر هنا 3 سنتيمتر، والقطعة اللي باللون الأزرق 7 سنتيمتر، والقطعة اللي هنا باللون البني هنا 2 سنتيمتر. طبعا المطلوب إيجاد R. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان الهندسة اختبارات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لأساسيات وشروحات الهندسة. نبدأ عند الفكرة والطريقة. بداية ابتدينا ان احنا نضع الاحرف هنا A هنا B. هذا بيمثل لك ايه بالنسبة للدائرة اللي باللون البنفسجي؟ هيمثل القطر كاملا. القطر كاملا هتلاحظ ان هو متقسم الى اجزاء. هنا جزء باللون الاحمر 3، وجزء باللون الازرق هنا 7، وجزء اخر باللون البني 2. لو جينا ان احنا نجمعهم يبقى اذا ال A B على طول لو جينا نجمعهم هيكون 12 سنتي كما نرى امامنا. طب 12 سنتيمتر يعني اذا ده القطر كاملا، يبقى نصف القطر هيكون بيساوي كام؟ هيكون بيساوي 6. يبقى هنا نصف القطر هيكون بيساوي 6، وهنا نصف القطر هيكون بيساوي 6. طب هنا جزء منه هنا من A ل O، هذا نصف القطر هنا 3، يبقى اذا الجزء ده هيكون هو ايضا 3. وبالتالي هنا الجزء ده 2، يبقى الجزء ده هيكون كام؟ يكون 4، عشان يبقى هنا المجموع 6 وهنا المجموع يكون 6 سنتي كما نرى أمامنا. طيب هنبتدي هنا من الأو هنوصل هنا من الأو هنوصل للسي. الجزء ده هيبقى هنا زي ما احنا شايفين أمامنا الجزء اللي هنا ده، وهنلاحظ إن هذا يعتبر هنا نصف قطر أيضا. ونصف القطر اتفقنا إن هو بيكون بيساوي 6، يعني إذا ده أيضا هيكون بيساوي 6 سنتيمتر. وهنبتدي كمان التوصيل من الأو، ننزل لتحت أسفل هنا لنقطة موجودة معانا هنا هنسميها هذه النقطة جي، وهذا لا نعلم طوله، هنرمز له بالرمز هنا إكس كما نرى أمامنا. ومهمتنا هنا هتكون إيجاد طول إكس ده بيساوي كام. فهنا هنتذكر سويا نظرية القطع المتقاطعة، القطعة المستقيمة المتقاطعة. هنا هتجد ان جي سي هنا قطعة مستقيمة تقاطعت مع قطعة مستقيمة اي اف في نقطة هنا او، فبالتالي طبقا للنظرية هنبتدي ان احنا نشتغل كالتالي. هنا هيكون معانا ان جي او مضروبة في او سي، دي بتساوي ايه؟ بتساوي اي او مضروبة في او اف. يعني انت عندك الجي او هذه القطعة المستقيمة لو ضربتها في الاو سي امتداد للقطعة، نفس القطعة جي سي على طول اتقسمت لجزئين. هنا القطعة دي مضروبة في هذه القطعة بتساوي قطعة اي او مضروبة في او اف. طيب نوجد القيم بتاعتنا. الجي او دي رمزها ايه او لا نعلم عنها حاجة، فرمز لها بالرمز اكس. فبالتالي هنا علامة الضرب عشان نفرقها عن اكس هنضع نقطة. الاو سي هنا الاو سي عندك بكام؟ بستة. جميل جدا. بتساوي الاي او اللي هي بثلاثة مضروبة في الاو اف اللي هي 4. فبالتالي هتبتدي ان انت هنا يعني ده 6 اكس بتساوي كام؟ بتساوي 12. طيب هنا نقسم على معامل الاكس وهو الستة للطرفين، فبالتالي هنوجد قيمة الاكس 12 على 6 يعني بتساوي 2 سنتيمتر. يعني اذا قيمة الاكس هنا هتطلع لك بكام؟ ب2. طيب وهنا هنبتدي نصنع عمل اخر من الاو لدي. هنرسم هنا هيكون معانا هنا ايضا نصف قطر، هنبتدي ان احنا نرسمه هنا. وكذلك هنوصل الدي بالجي، هنبتدي ان احنا نوصل هنا ايضا كما نرى امامنا. وهنبتدي ان احنا هنقول هذه زاوية جي دي هتكون قائمة. واحد هيسألني ليه؟ هقول له طبقا لنظرية طاليس انت عندك هنا 3 نقاط تقع على نصف الدائرة او تقع على الدائرة، هنا جي والدي والسي، وواحد منهم النقطتين مع بعض بيمثلوا لك قطر
هنا. فبالتالي هذه الزاوية طبقا للنظرية بتكون عندك هنا إن الزاوية هذه بتكون زاوية قائمة. فأصبح معانا المثلث اللي أنا ظللته باللون الأصفر هذا مثلث قائم الزاوية، وبالتالي أنت عندك منه هنا الزاوية هنا زاوية قائمة في الجزء ده. فبالتالي عندك هنا الدي او عندك 6 وعندك الجي او عندك 2، يبقى إذا الدي جي المطلوب إيجاده وهو رمزين له بالرمز واي. فهنشتغل هنا طبقا لنظرية فيثاغورس. عندك هنا المثلث اللي احنا هنشتغل معاه اسمه ايه؟ المثلث ده مثلث دي جي او. هنا هنشتغل طبقا لنظرية فيثاغورس. ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع، وهنا هيكون ال A وهنا هيكون ال B وهنا هيكون ال C. يعني هنا ال A تربيع عن ال Y تربيع زائد ال B تربيع اللي هي الاتنين تربيع دي بتساوي هنا ال6 تربيع. يعني هنا ال Y تربيع زائد ال4 دي بتساوي ال36، ومن خلالها هيكون الواي تربيع دي بتساوي 36 ناقص 4. هنودي هناك الأربعة من الناحية التانية بتكون بسالب، يعني إذا الواي تربيع هتكون قيمتها ب32. يعني إذا الواي تربيع هتكون ب32. وهنبتدي نركز مع المثلث اللي أنا ظللته باللون الأزرق ده. مثلث هنا المثلث ده قائم أيضا الزاوية، مثلث اسمه دي جي سي. هذا المثلث قائم الزاوية. فبالتالي هنشتغل بنظرية فيثاغورس. ال A تربيع زائد ال B تربيع دي بتساوي ال C تربيع. طب ال A تربيع يعني هنا هتكون معاك هنا ده طبعا ده اتفقنا ان ده A، واحنا جبنا الواي ب 32. ال A تربيع هيبقى هتكون الواي تربيع ب 32 اهي 32 زائد ال B تربيع هنا هنا الجزء ده ب2 وهنا 6 يعني 8، يعني 8 تربيع بتساوي هنا السي تربيع اللي هو عبارة عن 2R هنا تربيع. طيب يبقى ده الكل تربيع طبعا. هنا 32، ال 32 هنا هنجمعها مع 64 زائد 64 دي بتساوي معايا 4R تربيع. يعني هنا ال96 دي بتساوي 4R تربيع. لما نيجي نقسم على معامل الR هنا نقسم على الأربعة للطرفين، فبالتالي هيكون معاك الR تربيع دي بتساوي هنا معانا 24. وبالتالي هنوجد أنا عايز الR فقط اللي هي المطلوبة بتاعتنا هنا، يبقى بالتالي هجيب الجذر التربيعي هنا، وبالتالي التربيع يروح مع التربيع. يعني إذا الR فقط هنا هتساوي هنا 2 جذر 6 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.